وجيك أقوم. صباح الخير. بربي عليه تسيح الصباح. اش تحكي واش تسمع فيك؟ ليش بك طيب؟ شنو؟ اه اوه سرسد بوزنيك. ما الكل من خيرك قريب يطرش لي وذنيا. جاب ربي خويا سليمان او دبر لي اللي يسميهم بول دو كسكاس. وهذوما توا ما يسمعوش الشخير. اسبوعي انت الشخير متاعك يوصل ويسمع حتى لو كان نسد وذنيا بالسيليكون. وانت اش بيك راقد توا؟ مش قلت باش تقوم وتمشي تلوج على خدمه؟ ها؟ اي اسبوعي خويا ما اليوم صبحت كاني تعب شويه. لطف على خويا لاباس؟ تحب نهزك المستوصف في الدوره؟ لا لا مش لازم مستوصف لاباس. اي باهي. شنو زاد جنابك توجع فيك؟ زعما بلاش. منو؟ شيء قلت بالك لو كان نرجع نرقد شويه كان حسيت بروحي هكا مريضة ونجيك للبيرو استيلت بيه. اي خير ساعد على روحك هكا وارجع ارقد ثماش ما ترتاح. سامع في اي ارجع ارقد. اسبوعي عايش خويا كي تجي خارج ما تعملش حس. اي راني ايش تعمل اسبوعي؟ نسيت ما حطيتش الكسكاس بتاعك. اش نعمل بيهم؟ ما دامك انت خارج باش نرتاح من شخيرك. هاي نستاهل. انا هو اللي نستاهل. باقي اش لازمني ندخل فيها في الجمعيه نتاعنا؟ يا استاذ انا نرى ان حاجه باهيه او كونترير. مراه معانا في النادي حاجه حلوه. داير جو تروف كالي تري سامباتيك سيت دام. صحيح انا والاخوان الاعضاء من الاول كيف اللي وهقنا منها هكا الحكايه، من بعد في ساعه ما استانسنا. انا سيدي ما استانستش. هاي سيدي شوف شنو اللي بعثت لي. اهو جواب مسوقر فيه الاقتراحات نتاعها هي للنادي نتاعنا احنا. ايه شيء طبيعي، ما هو حسب القانون الداخلي نتاع الجمعيه كل عضو عنده اقتراح يبعثوه برساله مضمونه الوصول. يا سليمان رانا مستانسين اللي عنده اقتراح من الاخيات يقوله لي انا وانا نتبناه ونقترحه في جلسه من جلساتنا. يا استاذ عدى امور شكليه هذه، انت ما زالت جديده ونافحه وتحب تطبق القانون، انت تو تستانس وتتجاوز الامور الرسميه هذه كلها. لا يضر لك. تعرف شنو اول اقتراح طلعت به؟ لا تحب على جلسه عامه خارقه للعاده. انا يضحكوني الجلسات العامه الخارقه للعاده، احنا يجعلناش نقدوا الجلسات العاديه.